سلام سلام كورات تقاتلت نايز مدب كما يتخونو نحج حيزلكم مسئ زلوخو أقداس حبريتا أيو هوتوس إيون قدمي شمون تور حسي مريحنت برجينا حامور إثيوبيا دي سابا تأثيرهم كم زنبور رئينا يوم مخنيات مأسوريهم كسار حجي نتصرا يكونن بيت فردي قربون ولا حانتي كمزي حازولنا تواهيلهم طرح تتحيزهم كم زنبورو دحار كأنا بزتفل عليه ناي تياتر زخون سراحات رئينا نيرنا كسار حجي قاد حرمو صوم صبوك خورس أنهم أبتك زيتي نذكر ندحر كوينا انتاي تحبريتان عمتي نزنبر أبناتي وانتزاري ولو زنبوركو توم ثلاثة تأثيرهم زنبورو كابتوم كالوت مالت نابتي زتبحلو بوتا بمخارو يملا تأثيرهم منبر نسوم طرح يكونوا الصورو تحاسيو نيرو كالو سبات شعو الصورو تحاسيو لهم زنبر سبات نيروم يم توم سبات قناقات أمو خوينو أبت ساعتتي أبت بوتاتي كركوب زي مخالهم أي تأثيرهم بالحريقون كيدوم دليمهم قال ملخ رغبوا ما يكالو بالحريو تخونتات دحان صنيحو انت خونغن حجقا حدش نجر تفطيرو كاب ابالات مريحنات برجينا حمورو اثيوبيا اذي قدم حجون كحزو حاسبهم كاسرو حاسبهم كحزو زي كالو سب حجقا اسيرو مقام زلو يحبرالو مالتي بتعامي زقرم نجر دحان زياتي قدم شمون تورحي بزعبا مريحنات برجينا حمورو اثيوبيا ما اثرت خمس قاطمم زما حلالف كو حبريتاي زتفطر الله انت ايو مريحنت برجينا حمرو اديس ابابا بوايتو زتمرصو اب ساعات زي اب تحتي اسيروم مالو مالتي ناي تصتا اينا زبل اكلات مصيوم اسيروم مالو كساب حجي تاسيروم زلو ثلاثه سبات الله ابومبر كفل فاينانس تاسيرو له كومون ابومبر برجينا حمرو ناي فصاميتون اتو زر سناي ملسون اسيروم له قال ناي كفل تصتا حلافون هابتوم زتباهل له هابتوم قبر صادق نهابتوم ون اسيروم له نسو طرح زي كونه ولاتي كما يتحاسبون يرون قال الله زوم ثلاثه جن انتم لعلوت مريحنت نايتي بايتو تاسيروم له مالتي حجي تي قال الله زولكو بدحريون ابتقصيلو زمص تحسسات نايزوم ابالات مريحنات برجينا حمودي إثيوبيا تخنتات كم زنبرون صبو غير شعو غليصيه نيره تي حبريتا مسوصخا بزح سب ازيوم ثلاثه حوات ازيوم فتحنا خرخبو مالتي صاوعي تقريبو امودا تقارينا مالتي كاب اسر بيت كم زوصو بزخونه ابز ساعات زي مكتل ابو ومبر برجينا حمودي إثيوبيا اسيروم هم زلو يزحبر زلو ازي تاسيرو زلو حونا ولدا ولد يسوس يزبال ولدا بقداماي زيا زرقي حنيرو زيا زرقح خا انتاي دهاينا كيروس كم طفيو خم مالت نوح غزي طفيو خم زلو خلاتنا ريناينا دحارغن بصاوعيت قريبولو غله نخيروس با اثيوبيا سلا زلو نخيروس با نعا دهايو غبر غله زبل ملخت مسمصو خاني ناب اسر بيت كيدو نخيروس كم زبصحون مسكيروس كا كم سزاربن ا فيسبوك نزي شير يلونيرو بزعبا زي تحوسوا بزحت ساعات نيرم يم سلامتاي نخيروس يوصحو كلا زعينوت مالتي بزغونه زياتا نلكم على 19 ورح 6 مسكيروس مستراخه زرقحا لما عند زنبر نوعلو مسحو كيروس اسفهان ابيل عبلولو من دحرنا حدا عمد مفلاينا ابزلولو اسر بيت تراخيبنا نزنبرت حصار غزي صبوق تدماميصنا يلو بዛ አጋጣሚ ቅድመ ሓደ ሰሙን በአካል ከተራኽበና ሓሲብኪ ኣብ 0 ሰዓት ብሰንኪ ሕጽረት ግዜ ዘይጣዓመኪ ክብር ተሓፍተይ ዮዲት ካብ ዳላስ ይልዋሎ ሕጂውን ብመገድኺ ተራኺብና ኣለና ፍልሊካ ገዲፍካ ኣብታ ዘለዋ ከይድካ ረአየለይ ስለ ዝበልክኒ ረኺበዮም ኣለኹ ብዝኾነ ንኽወፁ ላዕልን ታሕትን ትብሉ ዘለኹም ተቃለስቲ ክብሪ ይሃብኩም ብዝተረፈ ምስ ሙሉእ ተስፋኦም صبوق قديفيم الله يلو كيروس جن أبتا أسر بيت مسناي إيد ساعته يرخيبيو إذا مالت جن أي تأثرن أسمع عندك عدنا يلو تصحيف الله أبتحتي وازاي تصحيف زولو مغنيات وزر سناي مساعتي زولو قال ملن دابولو أب عبيت ميداتات زبهال بزح زيد اللي خزارو وسلا سمعنا يميو كم حاوس وازا أقريبو ولداب حجي ولداب بتجزيتي تسحيتو زي كونسي مالت
بدحريون بزح جزء تفتين اللي نختحس أب ساعة سخاني نري لنا ماتي أو سريت آتي بحاله أبيهم حزمون الزبل ماتي ولدا من قاس قاس اللو إثيوبيا كم سبوا زنبر سبي ولا حنت غمزي من قاس قاس زي بقولون ده هذا مزنبر جلس سبا يكون من قاس قاس يبل كان قليل لهم يكون حزمون زلو بزي تفلت مخنيات تحيز خمس زلو يتحبير زلو نحكمنا نخدهم بيتسوي حيزو نحكمنا نخد خلو أما نجدي سبعة دوا بيلوم كم زو سدوا يتحبير زلو بزخونة كلا حواريتات ونمسو زمت الله تحواريتات جن سقول كاز زربوا لي كونن تيا كتم حلال فتري لا زلام الأخت جن نسيا مالتي زقرم نجاري تعمي زقرم نجاري كيروس أسفاسي أبز حلف تأثير رينا يعني رنا دحرون بواحد وصي قال زبر رينا إذن تاجي شبط إذن تغيرو كمزي وكم تبع قال ختبل بتعمي أشجار قوينو زي نريا زلنا بفلاي نايكيروس already ناب بيت فرد بس يحيو قال يبحال سلزولو تاي تباهيلو خمايو قال زبل كسب مولو زخون تحوريتها سقول كان متصباي حايش انت نريو زلنا قدم حجز نبرنا يبعالي ناس ناي زرسنا ناي هابتومن زخونا ناب ناي بيت فردي ناي قال كوم زبحال ولا حدا اينورن حجي ابزي مچم تراز صاوت سوات كم زلو رغوص نغري نمنتاي زخول زغبر زلو نمنتاي ابتي برجين حمورنا ايثيوبيا كم ذا عينت ابنا نحركا زيد لنغرات زوتو زلو بتعمي زغرم نغري كوصيون تي مالت اب قربا غزي خوص مخانون حبريتا مصينلو ابز حصير غزي خوصي غلي زبحال زلو ግን ኩላትና ኣብዚ ልዕሊ ተቃላሳይ ሓውና ወልደ ኣብ ወልደ ኢየሱስ ሓደ ነገር ተፈጺሙ ከም ዘሎ ንሪኦ ኣለና ስለዚ ድምጽ ክንከውን ኣለና ከምቲ ናይ ቅድሚ ሕጂ እውን ድምጽ ኮይና ዝነበርና ሕጂ እውን ድምጽ ክንከውን ኣለና ሓደ ሰብ ገበን እንድሕር ገይሩ ብገበኑ ይሕተት ዳ እምበር ዝገበሮ ገበን ዘይፈለጠ ስቁልካ ኣብ እስር ቤት ኣይትሕዞን ኢኻ እቲ ዝበሃል ዘሎ ከዓ ንሱ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ዝሓውና ዝንኽወፅእ ኩላትና ጻውዒት ከነቅርብ ይሓትት لكع خمتنا كيروس درانايو بزعبا كيروس تي نغرات كوص مجمره كيروس اب حصير غزي كاب اسربيت وصي ريناينا سلازي ازون تماسال خونتات كخون تسفا غبر سلازي مكتل ابو ومبر يزخون زلو ولدا ولد يسوس بسلام وصا نظام حواتا اسيرون كلون ولا نسو يا اب فيسبوك اب قال حوريتات نهزبي يما حلالف كم زنبره نذكرينا سلازي كم تنسو زغورو زنبره حجون نعو نابزحشه بوتان ممصا وي كان نابزحشه ناي فردي منقد ممصا صعري ككايد كل سبون يحتت اوريدون يصعرو خم زلو ابون بربرجنا حمدو زرسنا يملسون زغبر كل يغبرو خم زلو اب فيسبوك حبريتا زرغي حلو رئي لو مالتي سلازم مواصف طرلو نولد اب ولد يسوس قال تخاتلتنا نابينا كيد راكب مچم نحنا نحدنا ايرتراويان ناتبالعنا خلنا سرعه قدف بكل منقدتات نهزبي ايرترا بقى ططو بقى نهزبي ايرترا 0 نيجاتيف كمان 0 دا قدماتيني نيجاتيف نمتاوي يسرح زلو ابزي لكع خمتناي اب 2015 تغيرو زنبره باطيرا ناي ماكاب نهزبي ايرترا بخسارو ناي محناق سرحت حجون كومو خغوري حاسبهم زلو اب اير تي في حوريتا محلاليفهم كلاتنا سمعنا يلنا غن رئيتو يكهبولو سلازلني بانك ايرترا كاب بانكتات وصاي اب ايد ولق سباتن تكالاتن بزعبا زلو اقنده بلو باطيرا نقفا حقاوي متحساسبي اوصيو مولو تحستو يسعب حقاوي متحساسبي نفسو كف زيغا يكون تكال هاغراو باطيرا نقفا ناي متقام مسل طراي كم زلو فلطيو مسل طراي زي كونه گن ጉባአት መፍጻሙን ናይ ገደነዩ ሃገራው ባጤራ ካባንክታት ወጻኢ አቢሉል ቀሰባትን ተካላትን አቀን በዘይብሉ ንዘይተወሰነ ግዚያን ከተሓዝ ሕጋዊ ይኮናን በዚህ መሰረት ካባንክታት ወጻኢ ተታሒዝ ዘሎ ባጤራ ናቅፋ ክሳብ ዕለት 31 ሐምለ 2026 ናብ ዘሎ ግዜ ኣብ ባንክታት ኣብ ዝርከብ ሕሳባቶም ከእትዎ حساب زي بلوم دما حساب كفيتهم أتاو خجبروه نحبر أزم زي قبرجن
ሕጋዊ ስጉምቲ ክውሰድ ምዃኑ ነፍልጥ ባንኪ ኤርትራ ባንክ ሽፍታ ዘይትብሉ ወዲ ባንክ ሽፍታ ዘይትብሉ ግርም ኳይ ዝብለካ ከምዚ ንህዝቢ ኣማራጺ ዝሃብዎሲ ኣብ ባንኪ እትዎ ስማ ኣብ ዝኾነት ሃገር እኮ ኣማራጺ ኣለካ ናይ ባንክስ ኣማራጺ ኣለካ ኣብ ናይ ባንኪ ናይ ባንክ ተኣምኖ ኣይ ናይ ባንኪ ንዓኻሲ ዘርብሕ ኣሰራርሓ ዝሰርሕ መሪጽካ ኢኻ ነው ገንዘብካ ተቐምጥ ዞም ሰባት እዚኦም በቃ ከምዚ ናይ ሽፍታይ እዚ ባንክና ኣብ ባንክና የእትዎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እምበር ኣብ ባንክታት መሪጽኩም ንዓኹም ዝጥዕመኩም ግበሩ ገለ ይኮኑን ዝብሉ ዘለዉ ሕሰቦ دحرك أت جنزب كام سحزوها دليتهم جبرو سخات جنزب كاسي أو تسي ولا خم ما سقول لي أنت الكاس هاي هوان حسوا ما أبغى أبانك جنزب كام متى هو كيكون أنت أجمع زخون زلون نسب كابانك جنزب كتوت صخور لخا إيش يجر زخون زلون بجزء جنزب كان أمنت حارس حدا مليون أبانك ندلوس بكا لعل حموش يحكوا سايكل ولا أنا من تحدا مليون أو تدليته زي جبرو انتهي ملكتهم نتجنزب نعمنا حدا هاجرسي انت قالوا مسيلكم كم حقي تجنزب نعمنا ابزا غزازي انا حجي 100,000 يورو حيزه تصنيحه منغسنا هولان تا 100,000 يورو كابي امصيخا بين امصيخا يلودا اذا حتى النمبر قال ولا عندي نتا 100,000 يورو بخمي منقد يمصيا حقاو منقد غير اذا اكبكو غنزب مخانو سريح هدي غلغيره شقيط اري زمصخو غنزب مخانو كريو من دحركي الى غنزبي ابانك يزو وطر الحمد لله ولا عندي ስለዚህ እዚያ ገብሩ ሆለም ወላ ኤርትራኮ ጸገም ከይውል ዋሲ ገንዘብ ካያም ጭኻ ያገ ገብሩ ሆለም ነት ገንዘብ ካን ከተውጾ ክልኩሉ ግን ፍጽም ተአምር ተራይ ዘይፈልጥ ኮሙ ስለዝኾነ ኢኻ ሰብ ኣብ ባንክታት ገንዘቡ ዘይእት ዘሎ ናብነሲ ኣና ህጂሲ ኣብ ሸቀጥ ገለስ ይነጥፍ ነይረ ናይ ጤለበጊዕ ገለ ማለት ሕጂ ብዙሕ ገንዘብ ኢኻ ሒስካ ትኸይ ገንዘብ ከኩሉ ባንክ ካኣትሎ እንድሕሪሎም ኻሲ انت هتقبل من ده سره 5 شح نقفا حيسك عند حركه نقاص زي الكاسي انت هتقبر مالتي من ده سره زيوم بقى نت حزبسي نمعنا وصبق غيروم يم زرح زلو نريو زلنا سلازي بقى مالتي ኤርትራው ካለ ኮሎ ትሪዮ ለهم ስርዓት ግደፍካ በሁሉ ኒ ኤርትራውን ምድኻም ሰራሕ ኣሎ ስለዚ ንወልደ ኣብ ሓውና ድምጽ ንኹን خبرات ተኸታተልቲ ኣብ ዚ ናይ ሶሻል ሚዲያውን ብዙሕ ብዛዕባኡ كزرجح نريو خصحف نريو لنا سلازي تقاطيمو زولو خناتات ازيو ولد اب كابتون قدم حجي قدم شمونت ورحي كتحازو حسيبهم زنبورمو ግን ከዓ ናይ ዕድል ኮይኑ ጋጣሚ ዘይተታሕዙ ብድሕሪኡ ኻት خناتات رئينا مالتي ሕጂ ግን ማለት مسكيروس نخيروس بصحوا مستباهله بزعبو ነገራት ክጽሕፍ መጀመረ ገለ ዝተፈጠረ ኢና ንሪኦ ዘለና ሕጂ ማለት ቤተሰቡ ንሕክምና ከብጽሕ እናኸደምካ ኣብ መንገዲ በቃ ሶርዎ ተባሂልና ጥራሕም ዝብሉ ወላ ሓንቲ የለን ካለ ሕዝቦ ተባሂልና ጥራሕም ዝብሉ እምበር ወላ ሓንቲ እንታይ መተሓዝዩ ንምንታይ ገለ ወላ ሓደ ዝስማዕ ነገር ዝኾነ ዝብልዎ ነገር የለን ማለት ካብቲ ዝሕዝን ነገር ከምዚ ናይ ኪሮስ ዝኾን ከማን ሕሸካ ንኪሮስ ነጊሮም እዮም ከምዚ ኮይኑሉ ኢሎም እዮም ቤት ፍርዲ ቅሪቦም እዮም ሕጂ ዝሕዝን ነገሪ ኩላትና ድምጽ ንኹኖ ክብል ይደሊ ሓድሽ ነገር እንድሕር መጽዩ ሒዘልኩም ክቐርብ ምክታልኩም እንዳመስገንኩ ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ትሕሶ ይረኽበና